إذا كنت سوري مقيم بأوروبا وعم تفكر تزور تركيا، اسمع هالمعلومات السريعة. صار فيك تقدم على الفيزا التركية بسهولة، بس لازم ننتبه لهالشروط. يكون عندك إقامة أوروبية سارية، جواز سفر سار المفعول على الأقل 6 شهور، حجز طيران وفندق، تأمين سفر، كشف حساب بنكي لآخر 3 شهور، صورتين شخصيات، موعد مسبق بالسفارة. إذا كنت مشتغل وراقك صح، الموافقة غالبا ما تاخذ وقت طويل، وهالشيء بيرجع للبلد المقيم فيه. إذا ناوي تروح سياحة أو تزور رفقاتك بتركيا، فريقنا جاهز يساعدك تأمين كافة الأوراق والحجز كمان. بعات هذا ال reel لرفيقك اللي ناوي يسافر معك مشان يبلش يجهز حاله. إذا كنت سوري مقيم بأوروبا وعم تفكر تزور تركيا، اسمع هالمعلومات السريعة. صار فيك تقدم على الفيزا التركية بسهولة، بس لازم ننتبه لهالشروط. يكون عندك إقامة أوروبية سارية، جواز سفر سار المفعول على الأقل 6 شهور، حجز طيران وفندق، تأمين سفر، كشف حساب بنكي لآخر 3 شهور، صورتين شخصيات، موعد مسبق بالسفارة. إذا كنت مشتغل وراقك صح، الموافقة غالبا ما تاخذ وقت طويل، وهالشيء بيرجع للبلد المقيم فيه. إذا ناوي تروح سياحة أو تزور رفقاتك بتركيا، فريقنا جاهز يساعدك تأمين كافة الأوراق والحجز كمان. بعات هذا ال reel لرفيقك اللي ناوي يسافر معك مشان يبلش يجهز حاله.